ليلي. خالتي دريسي، انا وقع لي شي مشكل مع والديا وبغيت نعاودو لكم، ماشي على شي حاجه، بغيت نعاودو لكم وقولوا لي واش انا غلطت في شي حاجه، نصحوني. ايه. انا ملي كنت صغيرة كنت صاحبه مع واحد البنت، كانت صاحبتي ديال بصح. دازت واحد الفترة تلاقيت مع واحد ولد الناس، تزوجت بيه. صاحبتي بقات مع عائلتي، كتمشي عندهم تسول على ماما، تسول على با، عادي. صافي، واحد الايام حيت تعيط ليا ماما، حيت انا كنت في مدينة لمدينه، يعني ماشي حتى ماما بغات تعيط ليا ماما، كتقول لي باك تقلب خطره، ما بقاش الاب كما كان. قلت لها يعني زعما كنا بداية كبار شويه هذيك. قالت لي لا، باباك تبدل. المهم بقيت كندير لها خاطر، كنقول لها شوفي ماما، ما تبقايش ديري عليا وداكشي، نسايه بحال ما كاينش، عيشي حياتك. واحد النهار ماما هزت حوايجها ومشات على دار جدي، باتت عندهم واحد 3 ايام. جات كتصدم، كتلقى ما فاجاتو، جات لقات صاحبتي وبابا في نفس الفراش. عبرات عليك. كنصيفط صاحبتي طمئن لي على امي، خرجتي على امك المسخوطه. انا تزوجت وكنصيفط بلاتي عافاك، انا تزوجت وكنصيفط صاحبتي طمئن لي على امي وبا، ها هي طمئنات لك على باك. ويلي وحدي على غدايدي. المهم خالتي دريسي، نكمل لك ديك الساعه، ماشي صبناتني الوقت. لا، ديك الساعة ديها طمئن لك على راجلك، ديها معاك طمئن لك على راجلك. ديك الساعة انا حامله، جاتني الخبار، ما جاتنيش الخبار على الخيانة ديالهم، جاتني الخبار بان ماما في واحد السبيطار طايحة، ماما تشلات على النص ديالها الانعاش. خالتي دريسيه، المهم حنا كانت عندنا دار ما فوقش داكشي، مشيت للسبيطار ما قالوا لي والو. قال لي الطبيب دخلي عند ماما. دخلت عندها، قالت لي حسبي الله ونعم الوكيل فيك. عبرات هي عليك. الكلمة اللي كتقول لسانها ثقيل، كتقول حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انا ما فهمتش. المهم الاب ديالي كيدور في عيني، ما قال لي حتى حاجه، ما سامعش. المهم ماما بدات كتصح، ولكن الجسم ديالها النص الايسر ما كيتحركش، اللسان شويه، ولكن المهم عاودات ليا ماما. خالتي دريسيه، انا مشيت كنقلب عليها بحكم مدينتنا صغيره، مشيت كنقلب عليها كنقلب عليها حتى بيا كنمشي عند العائلة زعما باش يساندوني، لقيت العائلة كلهم في راسهم انا صاحبتي طايحة مع با، ومنهم عمتي. ويلي ويلي ويلي. وانا كنقول لك عمتي، من هنا كنتي كتفرجي خالتي دريسيه، الله يعطيك العمى، انت سبابنا في هادشي. مالا هي اللي كانت مع باك في الفراش انت؟ قالتها ليا. انت بلات، انت دابا عمتك الا كنتي كتفرجي في خالتي دريسي، الله يعطيك العمى. وعلاش اختي تعميها عندي انا في ال live تبلوكيني؟ انا اش درت ليها؟ ضحكتيني. عمتي، الا كنتي كتفرجي في دريسي، الله يعطيك العمى. لا اختي، ويلي على اللي كتفرجي خالتي عمتي في دريسي، الله يعطيك العمى، هي في عار الله. سمعيني، جيت للدار، جبنا ماما للدار، قلت لها صافي صبري سدي هذاك الشيء. انا مشيت لصاحبتي عطيتها علاش كدور. المهم ماما بقات واحد 3 شهور ولا 4 شهور، انايا هي مقابلها وانا حامله وداك الشيء. المهم كلشي داز على خير. المهم واحد النهار حتى كيدخلوا عندنا، كيجي عندنا العون القضائي، كيقول لنا لا يا ربي، قبل من العون القضائي الوالدة ديالي، انا مشيت لمدينتي، بقات ماما ولات كتنوض حاشاك للطواليت شويه، ولات كتحرك رجلها، الايد ما كتحركهاش، ولات كتنوض للطواليت وداكشي. ولات كنمشي لمدينتي نطلع على راجلي وهادي مع الحامل. المهم ناضت ماما مشات دارت لبابا الموافقة ديال الزواج، مشات تزوج بها، ما تشاوراتش معايا، ما قالت لي والو. المهم صافي عاشت معاها واحد 6 شهور، ولفنا انا صاحبتي مع با مجوجه به، لان ماما اللي دارت الغلط. ديك الساعه كنتي ديها لدارك تاخذ لك راجلك بعدا. المهم انا غنكمل لك اخالتي دريسيو وماشي. لا انا والله الا من قلبي قلتها لك، لو كان عديتيها بعدا عندك للدار باش تاخذ لك راجلك. علاش تاخذ امك وباك؟ اش دارت لك امك؟ صدعت ليا من خالتي المسخوطه. دريسي، لقيت بابا ما ولاتش هنا. المهم صافي ملي تسالى هادشي تزوجات با، هذا بركت معاه، ناض با عنده دار من الفوق لتحت كتب عليها. ويلي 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 ويلي. ناضت خرجت ماما، خرجت خوتي بلا ما نذكر الاسماء، خرجتهم من الدار بحكم انا خدات با، بحكم انا داري صغيرة والراجل مزوجه به ماشي شي لاباس عليه. جبت الوالدة ديالي واختي، بقاو شي خوت ديالي ديتهم عند الناس، ما قدرتش نجيبهم كاملين، يعني تشتتنا. ماشي مشكل، عاشت معايا الوالدة ديالي وداكشي. يعني ملي مشينا بغينا نديرو محامي، قال لك المحامي ما عندكم ما ديروا بالمحامي، لان الدار مشات، الدار مشات، ما عندكم ما غادي ديروا. المهم سكتنا خالتي بنتي، ما قلنا والو. عاشت معانا عادي، كتاكل تشرب معايا هي واختي، خوتي الاخرين في بلايص اخرى. خويا ديالي خرج للطريق لانه دار شي حوايج وهادي وتشرد، مشى للحبس، دابا راه باقي في الحبس. ناض مول الدار ما بقاش باغي الوالدة ديالي، ولا كيمعني ليا، كيقول لي خصك تشوفي لها شي حل. من حقه تبقى بنتي. عايشه معاك. من حقه بنتي. المهم داز داكشي كامل. اش غنقول لك؟ بلاتي نجاوب وحده وانا معاكم، ما تقاطعينيش عافاك. باك لي رعواني. لا سمحي لي اختي، تجيبي برهوشه باقا كتلالي، باقا فيها la chaleur، كدور لك الحبيبة ديالي بجنابك. انت مرا عندك 60 عام ولا 50 عام وتجيبي برهوشه باقي ما فيها لا برد لا والو، كدور على الصفيطمه، غادا جاية غادا جايه، كتلالي كتلالي، كاع ما كيعياو فيها الطيكوك، جاية كدور لك حدا الراجل. علاش اختي؟ شتي الا بغى يشوف في الزنقة لهلا يردو، ولكن جيبها الدور ليا بجلايلي وبجلايل راجلي لا. سيري طمئني على امي وبايا، طمئنات لك على باك. كملي. المهم خالتي دريسيه، هادشي كامل، ناض مول الدار ما بقاش بغى ليا. الام ديالي من حقه. قال لي ديها لدار العجزه، ديها لدار العجزة وخلي اختك. انا ما رضيتش، كانوا عندي واحد جوج طوانك بعتهم كريت بيهم، طلقت منه بجوج وليدات. خرجتي على عائلة يا بنتي. طلقت بجوج وليدات. اش غنقول لك، انا عايشه مع مي خدامه عليها، كندير ال ménage. انا ما كبيراش، انا زايدة غير في الالفينات، ما كبيراش. اختي الصغيرة ما كبيراش. انا حاليا عايشه من داكشي اللي قسم الله، ولكن اخالتي بغيتي غنقول لك واحد الكلمه، انا عيت، ما عرفتش علاش عيت، حسيت براسي وصلت لل final، عيت ما نكذبش عليك، صافي حسيت براسي تهديت. ما خصنيش نمرض شي نهار، ما خصنيش نرتاح، ما خصنيش نعس. امك شحال عندها من عام؟ سمعتك ماما زايدة في 83، يعني عندها شي 42. وتنوض تخدم اختي، انا راه شرفه وكنخدم. ماما راه مشله. بقات مشله مسكينه. دابا مشله بكرسي متحرك. قلتي لي كتمشي للطواليت وبرات. كتمشي للطواليت رجل ثقيلة، يعني ما تقدرش تتحرك، ما تقدر والو، يعني الا مشات في الزنقة خصها الكرسي المتحرك. امك بنت 83 باقا برغوشه. انا فاش قلتي لي ولات كتمشي للطواليت ولات كدير ولات كتفعل. لا باقا مشله، باقا الايد مشله، باقا حالتها.